السلام عليكم. وعليكم السلام. يابا هذا الكيس اشتريته من يمك، فاخذته من يمك يشتغل، وديته للبيت ما يشتغل، فهسه ترجع لي اياه، تبدل لي اياه، ما اشتغل. رجع، شنو رجع؟ اي لا شنو انا دافع لك فلوس شنو هو؟ رجع حبيبي فهمني، عيد انا ما رجع، انا اتفاجئ بعدين يقول لي رجع، شو ترجع؟ فهمني شنو السالفة؟ اي مو اخذت فلوس 15، شنو دافع لك شنو فلوس؟ ادري يعني قصد انا بعت لك اياه؟ اي انت بعت لي اياه. شو وقت بعت لك اياه؟ اول البارحة. بعت اني الك. اي بعته. اي انا جيت، وانت موجود الولد. زين؟ زين. بدل لي اياه، اي بعت لي اياه. زين. تبدل لي اياه ما اريده، لان اخذته من يمك هنا فحصته يشتغل، وديته البيت ما يشتغل. زين؟ فما اعرف شو اسوي، سوي. ما يشتغل يعني شنو ما يشتغل؟ ما يشتغل، ما يفتح صورة. ما يفتح صورة؟ اي. فتبدل لي اياه، ترجع لي فلوسي، تموت تضحك علي. اضحك عليك شنو؟ اضحك عليك؟ اي لا شنو احنا دافعين فلوس مو حبيبي هذا الحكي لا تحكي وياي. لا شلون؟ غير انت ابو حاسبات. انا بعت لك اياه، من بعته الك. شغلته لك لو ما شغلته؟ اي اشتغل هنا، اشتغل بالبيت ما اشتغل. بالبيت ما اشتغل، هذا ذنبك، انا ما لي علاقة. شنو ذنبي؟ انا شو علي؟ احنا باع، احنا المحلات نبيع الشيء ما نرجع. يعني حبيبي انت شنو تضحك على العالم؟ اكو واحد يلزم بيده فلوس بعدين يرجع الفلوس، بعد ما نحصل على الفلوس نرجعه؟ انت شنو تضحك على العالم؟ ما اضحك، شو اي تضحك على العالم انت شنو؟ يمك يشتغل بالبيت ما يشتغل؟ زين ثاني شيء شنو هذا؟ انا منطيك هيك هذا بشرفك هذا. هو هذا من يمك هيك هذا واحد شنو هذا؟ وين هذا اللي هنا؟ الخانة الثانية مال شو اسمه؟ هو هذا من يمك هيك اخذته، لا انت رجع لي اياه. ما رجع. رجع لي اياه. زين ما رجع. اي رجع لي اياه، انا دافع لك فلوس مو ببلاش. حبيبي احنا باع، احنا محلنا معروف. ماكو واحد ما يعرف محلي. ماكو واحد دخل المحلي زين وطلع من عنده زعلان، انت تراجعني يعني. اي حبيبي رجع لي اياه، ما يشتغل. اي ما يشتغل. انت تشوه سمعه المحل؟ حبيبي المحل على عيني وراسي، بس هو الكيس ما يشتغل، شنو يمك يشتغل هنا ما يشتغل؟ انا اليوم بوجه هنا ونصبح. حبيبي لا تسوي لي ذني السوالف، رجع لي اياه. اي رجع لي هذا. عيب هذا حكيك مو مال واحد شاب وشنو السوالف هذا؟ اي هذا رجع لي اياه ما يشتغل. حبيبي هذا الكيس انا ما لي علاقة، انا بعته لك زين وما يرجع فلوسه. رجع لي اياه. اصلحه لك، اي مو اشكال، اصلحه. اي صلحه. اصلحه بس يكلفك هذا. شو يكلف؟ انت ايش قوم بيه؟ شو مقوم بيه؟ اريد افتهم. شو يكلف؟ شو مقوم بيه؟ شو مسوي له هذا؟ انا مو دافع لك فلوس بعد شنو؟ زين هذا مطيره شنو؟ غير انت جهزت لي اياها. اي حبيبي هذا ما يخالف، اصلح لك اياه okay 15000 تنطيني ان شاء الله. باو علي زين، شنو ب 15000؟ تصليح 15. لا ماكو هيك حكي. بصراحة غصبا ما عليك وببلاش همينه. ايش قلت حبيبي؟ صراحة غصبا ما عليك. غصبا ما علي؟ اي غصبا ما عليك. حبيبي هاك اخذه وروح الله وياك. روح. حبيبي اخذه. ما اصلح ما اصلح. اخذه. باع انت لا شغله عركة وغصبا عليك وما ادري شنو. اي رجع ما اريد. طخ راسك بالحائط ما ارجعك. ما اريد هذا. فهمت لو لا؟ اخذه وروح الله وياك حبيبي. حبيبي هذا الكيس واخذه ما اريده. رجع لي انت مو تضحك على العالم. يعني صار من وراك دخل شو اسمه بايدي باع. خلي يدخل شعره يعني. باع طلع الدم باع. حبيبي رجع لي اياه لو تبدل لي اياه. حبيبي ما ارجع ولا محتاج، تاخذه تاخذه روح حبيبي روح الله وياك روح. اخذه روح روح الله يعطيك. باع عليه باع عليه زين باع عليه. لا تسوي هيك، لا تسوي لي هيك. اي اخذه ما هيك لا تسوي له. شنو لا تسوي؟ لا تسوي. دروح دروح. هذا كيس زين. دروح حبيبي لا ذبه فوق راسك. يعني هسه ما ترجع. طلع الدم من وراك، شرك تسوى هذا الدم. يلا يلا. لا تدبع لا تسوي لي شيء. امشي لا العب بيك طوبة، يلا امشي. روح حبيبي روح ما تصلح، امشي روح روح. حبيبي اخذ الكيس. اخذه لا نزله براسك، اخذه. شيء بكيفك تنزله براسي؟ اي اخذه. لك بابا امشي تروح روح روح صغير روح صغير تجيب واحد شو اسمه مشوري بعرف شلون اتفاهم وياه. شلون بعدك صغير روح حبيبي روح. حبيبي اخذ هذا الكيس مالتك مو تقشمر على العالم. وخير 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 وخير. روح الله وياك يلا حبيبي. شو تروح ارجع له ارجع له ارجع له. خذ الكيس. بدل لي ما اعرف شو تسوي سوي. روح. وعليكم السلام. شلونك حبيبي؟ هلا عيني. شلونك؟ شلونك؟ شلونكم زين؟ يعني سمعنا مشكلة وهاي فطبطب. ما يحترم نفسه يقول لي كذا زين. 15000 انا منطيك ماشي، دا اقول له روح حبيبي اصلحه لك ب 15. زين مال ارجعه ما ارجعه، اخذه. حبيبي رجع لي اياه. ما ارجعه. لا ترجع لي اياه. انت يعني شنو هسه انت مصلحة له لو شنو يعني؟ صلحته له. اي. زين جاني تليفون. الو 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 حسام، اني شوي عندي شغل، بعد شوي ارجع ان شاء الله. ماشي؟ يعني انت هيك من الساعة يعني ساعتين. ماشي؟ شنو يضحك على العالم؟ إي لازم يا رجل. شكو ليش شكو صاير؟ دافعين 15000 وهسه شكو الخطية شكو؟ يعني هو اللي هسه نوب 15000؟ ها؟ لا ما يصير ما يصير. اني ايش بيك بغداد جديدة؟ شكو شو تريد؟ اكو شيء؟ يلا حبيبي اقول لك تصير عندنا شيء؟ انا طباب خير هسه. طباب خير هذا يعني بما يرضى الله. هذا مبين زعطوط صغير، اخذه يا حبيبي. لا تتجاوز لا تتجاوز. لا اخذه لا حبيبي. تتجاوز لا حبيبي. شنو زعطوط؟ شنو تتجاوز؟ انت تجاوزت علي. ادري عشان انت جيت تطلبك انت وياي. لا تجاوزت علي هسه من قلت زعطوط يعني تجاوزت علي. اخذه اي اخذ زعطوط. ما يصير لا لا هذا زعطوط اخذه يلا على السريع. احترم نفسك ولا تظل تشمر بيدك وما ادري شنو هاي. احنا هسه طباب خير انا صرت وياك. امشي حبيبي. عجيب يا الله. دخله حبيبي اخذه. لا رجع له فلوسه. رجع له فلوسه. شنو؟ زين رجع له فلوسه. رجع له فلوسه؟ اي لا ناشب على الكتف. رجع فلوسه. انت من جاي؟ اي صاحبي. صاحبه؟ اي. زين صاحبك انت؟ اي صاحبي هذا. رجع فلوسه اقول لك. نزلها مرة واحد سوى له هيك شهر هذا يدورون عليه. منو انت ابو طبر؟ رجع فلوسه. لا تصير ثلاثة عليه صرتوا. مو ثلاثة حق هذا. ما حبيبي. يلا. شو تريد انت؟ شو تريد؟ رجع فلوسه اقول لك. حبيبي اخوه هذا زعطوط. لا تقول زعطوط. لا تقول زعطوط. اخوه حبيبي. لا تتجاوز لا تتجاوز. انت هسه بالتفاهم، انت هسه هذا اعطيتني اياه. باوع باوع الدم باوع. دم انا احصل لك بطل دم، انا اعطيك بطل دم. يلا حبيبي يلا. ما رجع شو تسوي؟ يلا. هسه صبر. شو زمن عوبه زمن. وخر نزل ايدك نزل ايدك. رجع الكيس. زين رجع الكيس. لا تمد ايدك عليه لا تمد ايدك عليه لا تمد ايدك عليه. عوفه ما لا تضربه ولا ما تقدر تضربه. سهلة سهلة بسيطة. بسيطة. اي جيبوا لي هسه الله اكبر. شوف العالم ما فرش العالم علينا يا اخوي، ماكو شيء اخوان ماكو شيء. هسه راح نجيك هسه راح نجيك هسه الا كسر هاي المناظر الا كسر هاي يلا يا رجال سويها، انت لا رجال سويها. شنو؟ رجال غصب عليك. تكون رجال. اسوي لا تسمي لا تسمي لا تسمي لا تكون رجال. خلينا نروح نحكي. ترى سوي هذا الكيس يرجع غصب ما عليك. اكسره والله وش قد فلوس تعطيك اياه. خوش؟ احترم نفسك وتعامل العالم بصورة صحيحه. لا تظل انت تشمر بيديك وما ادري شنو. كاميرا خفيه مقلب من مقالب برنامج فكر وروح هذيك الكاميرا قالت له هناك. هاي جدا.